قناة الأستاذ نفوري لتوثيق الأنشطة والندوات الثقافية، كل ما هو جديد ومفيد عن الأدب والشعر العربي. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. هي شاعرة مغربية من أسرة علم وأدب، نشأت بين أحضان الكتب وعشقت الكتابة شعرا ونثرا، أحبت الطبيعة التي أخذت قسطا كبيرا في إبداعتها. شاعرة تأتينا من الأقاليم الجنوبية للمملكة العزيزة، هي من مواليد مدينة تيزنيت، ترقبها الأوساط الأدبية بلقب بلبلة سوس والصحراء. هي الشاعرة خديجة أبي بكر ماء العينين التي ستنشد الليلة لنا عذبا الأشعار. مرحبا بك سيدتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشعر لا بد أن يدلل، ولكي أدلل الحرف أقول: الحرف يرفل داخلي مترنحا، والكأس ذوب الروح في قطراتي. الشعر يرشف خمره من أرضعي ويمجها كالأريف الكلمات. إني من الواحات، مرحبا بكم وتحية من العيون ومن الأقاليم العزيزة. نادمتم الأشواق لا أخفي لشيء، إني ارتشفت مدامكم يا ساقيين. كأس الوداد وبالأمان شعشعت، لا والهوى لا أكتفي والقلب حي. هيا امرأة، هيا امرأة الكاسات، هيا امرأة كاساتنا لا تبخلا، ساقي الهوى بالجود يعرف قبل طي. راعي الخباء، راعي الخباء فذكره يا ساريا معزوفة بدوية توحي إلي. فأحن للصحراء، فأحن للصحراء أنثم رملها، أتنشق الواحات والنسم الذكي بين الرمال، بين الرمال خيام قومي لم تزل مهد الوداد، لم تزل مهد الوداد ونشره يأبى للطيب. دم للبداوة فالحضارة أسها، تلك الخيام بطونها أسد قصي، منها سرى الإلهام في واحاتها وتهامس السعدان بالزهر الذكي. فيها نما الخلق النبيل وأمرعت، وبها أطل على الدنى النور السني. أمشي على تلك الرمال وثيرة لهي الحرير نعومة فسل الحفي. وأداعب الجديان عج مراحها، والنوق بات حنينها في مسمعي. بدوية إني افتخرت بخيمتي وبمحتدي، والعرق دساس نقي. أستسمحكم عندنا ضيفة كبيرة لابد أن تجلس مكاني أم المصري بامين موريتانيا. لم يسرني حسن التمدن واحتي، إني من الواحات شدم سرمدي. يا منتدى فوق الكثيب مسجلا يحيي الليالي لا يمله مؤنسي. ما تنشد الأشعار إلا رجعت أصداءها كل العوازف دون عين. صحراء تسكنني بكل طيوبها، يا مهجتي وبحبها دين علي. فالحوض بحر والعيون مناهل تروي الوداد لوالديها خير لي. إن تسمح الأقدار يوما زرتها، ولئن رحلت فمقلتي خلفي وشي. حكم الزمان بأن أغادر واحتي، حكم الزمان مقدر قاس علي. غنيت للمدن الجميلة بعدها، لكنها أنشودتي في كل حي. يحيا سعيدا بالشدى قلبي، وهل أخفيت للإسعاد بالحرف الذي
فيض القريض. فيض القريض سيوله في واحة مخضلة معروشة تخضر فيه. ماذا أقول؟ ماذا أقول لمن يحن لأرضه ولأهله؟ فالله في عون وفي، يا رب لطفا بالذين تفرقوا، أنت الجدير بجمعهم، أنت الولي. ثم أقسم عليكم طلاسم العشق، طلاسم العشق. عشنا على دين عشاق البساتين، محرابنا قائم بين الرياحين، صلاتنا من تراتيل الهوى غمرت حمائم الأيك صبحا بالتلاحين. للسنديان، للسنديان حكايات يعاودها، متى نعاود من حين إلى حين، نصفق الزهرة باقات نحاورها، فيقسم الروض أنا للبساتين. رقص الفراشات طنين النخل، هيدلة شدو الطيور على أغصان زيتون، كأنها حلق للذكر تجذبنا، ونون والقلم المسطور والتين نور الجمال تجلى فاكتحلت به، والقلب ليس يرى غير الأحاسين. للزيزفون لحاءات بها نقشت تلاصيم العشق من نفس المجانين. وشكرا لكم.